Alors الكحبه، عندنا اول حاجة اللي نصحوه هو ياخذ واحد نص كيلو الشريحة ونص كيلو ديال الثومه ونص لتر الزيت البلديه، يبخر الشريحة والثومه، يقشر الثومه، يطحن الشريحة والثومه، يلوحهم في طنجره، يخوي عليهم الزيت البلديه، يعطي العافية بالمهل ويبقى يحرك تتبخر الرطوبة وبقى داك المعجون. يعمر قريعات، يحطهم في الثلاجه، قرعه يحطها قدامه، ياخذ نص معلقه قبل الفطور، قبل الغداء، قبل العشاء، قبل النعاس. راها ممتازة لواحد الدرجة خيالية. هذه واحد. القانون، الا كانت الكحبه خاويه، كاس ديال الزعتر قبل الفطور، قبل الغداء، قبل العشاء، قبل النعاس، اختصاص. الا كان شي باس ما كاين، هاد السيد ياخذ واحد جوج لفتات بيضين، يحكهم، يدردر فوق منهم سنيده، يحطهم في بلاكار، يخليهم واحد 2 سوايع ولا 3 سوايع. داكشي الكمية اللي عندو ديال اللفت غتطلق ال sirop ديالها. ما يضيعش داك اللفت، يصفيه، ياكل اللفت. على كل ساعة مكانه يهز معلقه صغيره، يديرها في فمه، يشربها، اللي في صدره يخرج. هذه من الجهه. كتب اخويا: الزعتر، مرددوش، خزامه، زعتره، ازير، نعناع. Bien sûr لا عنده يعرف المرسيطه ومريجو encore حسن. بارك عليه. غير هاد يزيد البشنيخه، نفس المقدار لكل شيء. يطحن هادشي كله، ردو بودره مسحوق، ياخذ ربع معلقه قبل الفطور، قبل الغداء، قبل العشاء، قبل النعاس. لا خلط هادو كله بالزربه يتشافى. حتى الوليدات الصغار ماشي مشكل؟ الصغار صغار، ما يكونوش قل من 7 سنين لا، il vaut mieux. هذاك تعطي فوق 7 سنين وتعطي غير راس المعلقه. هذا عبد.